Bonsoir les amis, مرحبا بكم pour une nouvelle vidéo في la série ديال les bases de données. Alors, اليوم غادي نعرفوا كيفاش نديروا la conception d'un système d'information ou bien d'un logiciel. غادي نعرفوا les modèles gestion de projet، يعني كيفاش نديروا la gestion d'un projet من A حتى Z. Alors, نشوفوا le plan ديال هاد la vidéo. Premièrement, غادي نشوفوا le cycle de vie d'un système d'information. Deuxièmement, غادي نشوفوا le modèle en cascade et par la suite le modèle en V. Ce sont deux modèles de gestion de projet. Et finalement, غادي نشوفوا واحد l'introduction les méthodes de conception. Alors, douzo, le cycle de vie. Alors, le cycle de vie d'un logiciel, ça veut dire كيفاش غادي يمشي logiciel من الفكره حتى لامبليمونطاسيون اننا نخدموا به. يعني اشنو غادي نديروا مني غادي يكون عندنا لوجيسيال انه مجرد فكره، يعني مجرد فكره في راسنا، حتى لا بارتي ديال الرياليزاسيون اي ليكسبلوطاسيون، يعني غادي نخدموا. Premièrement, عندنا l'analyse ça veut dire غادي نديتيرمينيو لي فونكسيوناليتي اللي غادي يكونوا في هذا اللوجيسيال ou bien système d'information. يعني غادي نديتيرمينيو لو كايي تشارج دي نوتر بار، يعني لاش بغينا هذا اللوجيسيال، اشنو غادي يدير لنا هذا اللوجيسيال. لا خدينا باغ اكزومبل واحد لوجيسيال ديال جيستيون دو ستوك مثلا، غادي يكونوا فيه لي فونكسيوناليتي اللي هما اننا غادي ناجوتيو مثلا واحد برودوي للستوك، غادي نسوبريميو واحد برودوي للستوك، غادي مثلا نموديفيو لو بري ديال هذاك لو برودوي في لو ستوك اكسيتيرا. Deuxièmement, c'est la partie de conception. La partie de conception, il s'agit de déterminer les différents diagrammes, la méthode de conception UML, ou bien déterminer le modèle conceptuel de données, la Meurize. Alors, من بعد غادي نعرفوا شنو هي UML، شنو هو Meurize. Alors, troisièmement, عندنا réalisation يعني la partie de codage, la partie de programmation، يعني غادي نحطوا les mains sur clavier. Quatrièmement, les tests، يعني قبل ما غادي نخدموا بهذيك لابليكاسيون، قبل ما غادي الناس تخدم بها ونعطيوها مثلا لو كليون، خاصنا نديروا عليها واحد لونسومبل ديال تيست باش نعرفوا واش هذاك لي فونكسيوناليتي اللي باغي لو كليون واش كاينين في هاد لابليكاسيون، واش ما كاينينش دي زيرور باغ اكزومبل. هذا كامل تيتسمى لو سيكل دو ديفلوبمون، يعني كيفاش غادي نديفلوبيو واحد لابليكاسيون. باغ لا سويت تجي لا بارتي ديكسبلوطاسيون. لا بارتي ديكسبلوطاسيون يعني غادي نحطوا هذيك لابليكاسيون في لو مون دو طرافاي، يعني غادي نخدموا بها، الناس غادي خدامه بها، غادي نليفريوها لو كليون. الكليون غادي انستاليها مثلا كانت شي ابليكاسيون ديسكتوب، انستاليها في لي ديفيرون بيسي اللي عنده وغادي نخدموا بها. Et finalement, عندنا le maintenance يعني غادي نخليو هذيك l'application fonctionnelle. يعني كيفاش؟ يعني لا طرا شي مشكل غادي نحلو داك المشكل. باغ اكزومبل لو كليون باغي يزيد اون اوتر فونكسيوناليتي في هذاك السيستيم دانفورماسيون ديالو كامل، باغي يزيد مثلا كانت عنده جيستيون دو ستوك وباغي يزيد جيستيون دو سالاري وباغي يخليهم في نفس السيستيم دانفورماسيون، يعني هذه غادي اجوتي اون فونكسيوناليتي، يعني هذه حتى هي داخله في لا بارتي مينتونونس، يعني غادي نزيدوا ليه هذيك الفونكسيوناليتي. هذا كامل هو لو سيكل دو في دان لوجيسيال. دابا غادي نهضروا على لي ديفيرون موديل جيستيون دو بروجي. اول موديل غادي نهضروا عليه هو لو موديل اون كاسكاد. لو موديل اون كاسكاد يعني لو موديل جيستيون دو بروجي كيف ما عرفنا هنايا. بريميرمون عرفنا لي ديفيرون فاز اللي غادي يدوز منهم اللوجيسيال، من انه مجرد فكره حتى لا بارتي ديال انه غادي نخدموا به. هنا غادي نشوفوا كيفاش غادي يكون الديغولمون ديال هاد لي فاز. الوغ اول موديل عندنا هو الموديل اون كاسكاد. بريميرمون تنبداو بلا ديفينيسيون ديال لي بيزوان لي باغيين، يعني لاش باغيين هاد اللوجيسيال، لاش غادي نخدموا به. باغ لا سويت تجي لا بارتي دو كونسيبسيون، يعني كيما قلنا الا كنا تنهضروا على اليو ام ال غادي نهضروا على لي ديفيرون دياغرام اللي عندنا في اليو ام ال، ولا كنا هاضرين ميغيز غادي نهضروا على موديل كونسيبتويال دو دون. باغ لا سويت تجي لامبليمونطاسيون، يعني بروغرامي اللوجيسيال ديالنا، et la partie de test, et à la fin l'utilisation et le maintenance là par شي مشكل.
تنشوفوا في هذا الموديل انه اون فوا تندوزو من ايطاب ليطاب اللي موراها. باغ اكزومبل الا دزنا من ديفينيسيون دو بوزوان للكونسيبسيون لامبليمونطاسيون، اي فجاه نجي عندنا لو كليون باغ اكزومبل هنا في لا بارتي دامبليمونطاسيون، كما قلنا هنا في لا بارتي هنايا لا بارتي دامبليمونطاسيون، يجي عندنا لو كليون قال لنا فوالا باغيين اجوتي اون اوتر فونكسيوناليتي. لو بروبليم اللي غادي يطرا لينا شنو هو؟ سي كو غادي نعاودو هاد لابارتي كامله، غادي نعاودو ديفينيسيون دو بوزوان اي الكونسيبسيون. علاش؟ حقاش مني عطانا لو كيي تشارج ديالو يعني لو بوزوان اللي باغي هو، درنا الديفينيسيون ديال لي بوزوان عرفناهم مزيان هذاك الشيء اللي باغي، درنا الكونسيبسيون وبدينا في لامبليمونطاسيون. مني جا هو بغى شي حاجه جديده خاصها تزاد، يعني خاصنا نعاودو هاد لافاز كامل. يعني هادو باغمي لي زانكونفينيون ديال موديل اون كاسكاد. الموديل اون كاسكاد تقدر تخدم به مثلا كانت عندك اون ابليكاسيون مثلا صغيره انك هذاك الشيء باين فهمتي وما غاداش شي حاجه تاجوتا باغ لا سويت. غادي نشوفوا لو موديل اون في. لو موديل اون في حتى هو واحد لو موديل جيستيون دو بروجي. هاد لو موديل اون في حتى هو في الاول تيبدا بلاناليز دي بيزون، يعني غادي علاش بغينا هذاك اللوجيسيال، اشنو بغينا نديرو به لو بيزون، يعني علاش بغيناه. الفرق بينه وبين لو موديل اون كاسكاد سي كو في لو موديل اون في ابخي لاناليز دو بيزون تمشيو عند لو كليون تنفاليديو معاه هذوك لي بيزوان اللي عطانا. يعني تمشيو عند لو كليون تنقولوا ليه فوالا واش هادو هما لي بيزوان اللي انت بغيتي في هذا اللوجيسيال ولا في هذا السيستيم دانفورماسيون. الا كانت عنده الا كانت لا ريبونس ديالو وي، يعني فاليدا لينا هذاك هاد لاناليز دو بيزوان. سينون غادي يعطينا دي بيزوان اخرين اللي غادي ناجوتيوهم وابخي نرجعو عنده باش نفاليدي. باغ لا سويت تيجي عندنا لا بارتي دو كونسيبسيون د لاركتيكتور، يعني كيف ما قلنا اليو ام ال ولا ميغيز غادي نعرفوهم من بعد. يعني كاينين دي ميثود دو كونسيبسيون. تجي عاوتاني لا فاز دو فيريفيكاسيون، يعني غادي نفيريفيو هاد الكونسيبسيون واش صحيحه واش ماشي صحيحه، فوالا واش هادشي اللي باغي. يعني ديما تيبقى داك لو كونتاكت ما بين مثلا نقدروا نقولوا سوسيتي اللي باغا ديفلوبي لينا هاد السيستيم دانفورماسيون اي لو كليون. تجي لا بارتي كونسيبسيون ديتايي، يعني غادي نديرو واحد كونسيبسيون ديتايي لو سيستيم ديالنا. تجي تيست يونيتير، يعني غنديرو عليها واحد لونسومبل دي تيست واش هذاك الشيء سا مارش او نو. اي باغ لا سويت تجي لا بارتي دو رياليزاسيون، يعني كلشي سا مارش كلشي مزيان. يعني غادي نبداو في لا بارتي دو رياليزاسيون لا بارتي دامبليمونطاسيون. فوالا غادي يجي عندي شي واحد وغادي يقول لي كيفاش فوالا علاش غادي نخدمو بالكونسيبسيون، يعني بوركوا لا كونسيبسيون. يعني هذه هي لا كيسيون. اول واحد مثلا غادي يخدم في بروغراماسيون، يلاه تعلم السي، يلاه تعلم لي باز دو دوني، تعلم شي حاجه شويه مني انا وجبت علاش بغينا الكونسيبسيون. باغ لا سويت غادي تعرف سي كو ما كاينش شي لوجيسيال او بيان ان سيستيم دانفورماسيون اللي غادي تجي تبني ا زيرو دا زد وما غاديش تخدم بلا كونسيبسيون. يعني الكونسيبسيون راه شي حاجه اللي هي فوندامونطال، اللي شي حاجه اللي ما يمكنش لينا نديفلوبيو واحد سوليوشن او بيان واحد لابليكاسيون بلا ما ندوزو على لا فاز دو كونسيبسيون. علاش غادي نخدموا عليها؟ باغ اكزومبل غادي نخدموا عليها مثلا حنا دابا تنقراو في لو كور ديال لي باز دو دوني. علاش غادي نخدموا كونسيبسيون؟ مثلا باش نجبدوا واحد لونسومبل ديال لي طابل اللي غادي يكونوا عندنا في لا باز دو دوني. يعني باش غادي نجبد هاد لا طابل اونتربريز وهاد لا طابل بيرسون وهاد لا طابل سيرفيس، خاصني ندوز من لا فاز دو كونسيبسيون. اما ندوز باغ موريس او بيان ليام. الوغ لا كيسيون اللي عاوتاني تطرح هي فوالا عرفنا دابا بلا الكونسيبسيون راه مزيان خاصنا نخدموا بها، لا كونسيبسيون مزيانه خاصنا كاملين متفقين عليها. يعني لا كيسيون اللي غادا تطرح علاش غادي نخدموا بهاد الكونسيبسيون جاوبنا عليها. لا كيسيون اللي غادا تطرح هي اش من ميثود غادي نخدم بها او بيان لي ميثود اللي عندنا واش من واحد احسن اللي نخدم بها. لي ميثود اللي عندنا لو ام ال اللي هي واحد اللونغاج دو موديليزاسيون، يعني تموديليزي لينا لو سيستيم سوفو دي دياغرام، يعني دي شيما، يعني دي شيما فوالا كاين فيها واحد لونسومبل ديال لي دياغرام تعطينا لو سيستيم اون غلوباليتي عباره عن دي دياغرام، يعني دي شيما، يعني ديسيني لينا دي شيما. يعني داكشي سامبل ا فيزواليزي. الا بغيتي تعرف مثلا ولا تشرح لو كليون سامبل هذاك الشيء باش توريه.
كاين لا دوزيام اللي هي ميريز واحد الميثود دو كونسيبسيون اللي فيها اون سول دياغرام اللي هو موديل كونسيبتويال دو دوني، يعني تتعطينا غير لو موديل كونسيبتويال دو دوني، يعني تتعطينا غير لا بارتي ستاتيك ديال لو سيستيم، يعني لا بارتي يعني حنايا خدامين عاوتاني في لي باز دو دوني، يعني غادي تعطينا غير لونسومبل ديال لي طابل اللي غادي يكونوا عندنا في لي باز دو دوني. الوغ غادي يجي شي واحد وغادي يقول لي لا كيسيون اللي هي بديهيه، غادي يجي وغادي يقول لي اش من ميثود غادي نخدم بها. فوالا مزيان، هاد لا كيسيون مزيان، اش من ميثود غادي نخدم بها، واش غادي نخدم بلو ام ال ولا غادي نخدم ميريز؟ الوغ لا ريبونس ديال هاد الكيسيون هي الا كان عندك واحد البروجي اللي هو صغير، الا كان عندك واحد البروجي اللي هو صغير يمكن لك تخدم ميريز غادي تخدم بها مزيان، غادا تخدم. الا كان عندك واحد البروجي اللي هو كبير وخدامين عليه بزاف ديال الناس يمكن لك تخدم بلو ام ال، غادا تكون احسن. الوغ تنتمنى انكم تكونوا فهمتوا في هذا لا فيديو. ما تنساوش انكم الا كنتو باغيين دي فورماسيون على لي ديفيرون ميثود د موديليزاسيون اللي هما اليو ام ال او بيان ميريز، ما تنساوش تقولوها في لي كومونتير باش نعرف الناس اللي انتريسي بهاد لي تيب د فورماسيون. فوالا وصلنا لافان ديال هاد لا فيديو. ما تنساوش انكم ديروا جيم الا عجبكم هاد لا فيديو لو كونتوني ديالو، وديروا سبسكرايب باسكو غادي يوصلكم شاك ديمونش لا سبيت ديال هاد لا فورماسيون. صافي دير شاك ديمونش غادي ندير فيديو على لي باز دو دوني. et à la prochaine vidéo.